بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما ولئن صبرتم لهو خير واصبر وما صبرك إلا بالله. وإن ما شاء الله ما شاء الله. واصبر وما صبرك إلا بالله.
أحسنت يا شيخ يا عيني. سبحانك ما شاء الله ما شاء الله. إن الله مع الذين اتقوا. إن الله مع الذين اتقوا والذين ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا. بسم الله
ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. اللهم سبحان الله. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسن. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه